اجعل همك الأول الجنة. للأسف تأخرت، فالله أحق أن تخشاه. أمن الجنة تفرون، إلى متى غير الجنة؟ لكنها الهمة، لا تيأس. ونعيم الجنة لا ينقطع عن ساكنها لحظة. ما من مسلم يفعل خصلة من هؤلاء إلا أخذت بيده حتى تدخله الجنة، وهي ألوان من النعيم، أو تلهب عاشقا. المهم أن تضحك في النهاية. وأبوء بذنبي. اقتطع القوم في الجنة الحور والدور، وأنت تائه وراء تجارة تبور. ونتمنى على الله الجنة. كيف قربوا وأبعدنا، وأصعب الهجر ما سبقه الوصال. مثل الجنة. هل سألت نفسك يوما من الذي طهرها؟ إنه الله جل جلاله. فليسرح خيالك في هذا الطهر الذي صنعه الله على عينه، وهي أن جمال أهل الجنة يتصاعد كل جمعة. تبارزونه بالذنوب ويستركم. كيف بك إذا قمت من قبرك وقد خربت نجائب النجاة لأقوام وتعثر؟ كيف تهنأ بنوم وتستلذ برقاد؟ أسهو أم عناد؟ والله لقد ازددت في عيني 70 ضعفا. في الدنيا يشبه ذلك إلا اتفاق الأسماء فقط. ثمار الجنتين دانية إلى أفواه أربابها، فيتناولونها متكئين. ينفقون من نعمه في مخالفته ويمدك، لكن عدوك مستميت في أن يحول بينك وبين هذه النهضة القادمة ووثبتك نحو الجنة. كيف دنوا وطردنا، تعرضون ويقبل. وما أصدقه من عشق للجنة وعزم على ملاحقتها، وكأنهم في حلقة سباق كلهم يبغي الوصول أولا. والجنة لا تبيد ولا يفنى نعيمها مهما أخذ منها. ريح الجنة تسري كلما ازداد قرب العبد منها. إنها البيعة المعلقة في عنق كل مسلم، عرف أم لم يعرف، ولا بد من الوفاء. أول صف هنا هو أول صف هناك. تنأون عنه ويستدعيكم. الحق بالناس فينطلق يرمل في الجنة، حتى إذا دنا من الناس رفع له قصر من درة فيخر ساجدا، فيقول له ارفع رأسك، وأعلاها النظر إلى وجه الله الكريم. اشهدوا أني قد غفرت له. أنت لا تملك نفسك، ولا يحق لك التصرف فيها دون إذن المالك. في كل مرة ينكشف التشابه الظاهري عن شيء جديد. تقصون أنفسكم ويدنيكم. ولا تظنن أن أهل الجنة عند النظر إلى وجه الله تعالى يبقى للذة الحور والقصور متسع في قلوبهم. والوعد الغائب من الرب الغائب أقوى من بضاعة كل عبيده الحاضرة. فإذا كان مجرد موضع الصوت من الجنة خيرا من الدنيا وما فيها، أنت إذن يا أخي غال جدا عند الله. يحبك. إلزم خدمة مولاك، تأتيك الدنيا راغمة، ولن يشبع أحد من الدنيا ولو حازها بأسرها. فهل أفلست يا أخي؟ ويبقى السؤال، فماذا عنك؟ ليلة بين الجنة والنار. سر العنوان. كان الإمام حسن البنا في جولة يتفقد فيها مواقع المعركة على أرض فلسطين، إذ رأى فتى صغيرا يحمل بندقية بين يديه وتبدو عليه روح الجهاد والصرامة. فسأله الإمام: ما اسمك يا فتى؟ فقال: قيس. فقال له مداعبا: وأين ليلاك يا قيس؟ فقال: ليلاي في الجنة. وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون، جزاء بما كانوا يعملون. فسر الإمام من إجابته ودعا له بخير.
مقدمة الكتاب. يطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن للإيمان محطات يتزود فيها المرء في الدنيا ويعيد شحن قلبه بكل ما ينفعه في الآخرة. ومن رحمة الله الواسعة أن جعلها محطات كثيرة نتنزه فيما بينها حتى لا نمل أو ننقطع. فمنها ذكر الموت، تدبر أسماء الله وصفاته، التأمل في حب الله لعباده وبره بهم، استشعار مراقبة الله لنا، الآثار الجميلة للحسنات في الدنيا قبل الآخرة، عاقبة السيئات المدمرة. ومن ضمن مكسبات الإيمان ومثقلات الميزان ذكر الجنة والنار، فهما من أهم ما يحتاج المرء إليه في سيره إلى الله، ومن أنجع الأدوية في معالجة القلب المتعب، يتخفف فيها من حرارة الذنوب وعناء الشهوات. ولذا كان من توفيق الله لي أن أسطر هذه السطور في محاولة متواضعة لبلوغ هذه الغاية الكبرى. وأبدأ الآن والله المستعان فأقول وحسرته كيف قربوا وأبعدنا، وأسفاه كيف دنوا وطردنا. أين لذعات الوجد؟ أين دموع الفراق؟ أين لهفة الأشواق؟ أين شدة الحسرات؟ اختطع القوم في الجنة الحور والدور، وأنت تائه وراء تجارة تبور. الجنة عروس لا يؤثر عليها أبدا، بل ولا يصبر عنها لحظة. فكيف ثم كيف ثم كيف؟ كيف يصلح في شرع المحبين نوم بعد ترغيب، وفتور بعد وصال؟ يا هذا مثلك لا يصلح للجنة. يا رجل، أعظم الظلمة ما تقدمها ضوء، أقسى العمى ما كان بعد بصر، وأصعب الهجر ما سبقه الوصال. ما كنت أعرف ما مقدار وصلكم حتى هجرت، وبعض الهجر تأديبه. يا معاشر العصاة، تعرضون ويقبل، تبارزونه بالذنوب ويستركم، تقصون أنفسكم ويدنيكم، تنفقون من نعمه في مخالفته ويمدكم، تنأون عنه ويستدعيكم. يا ويحنا من عبيد مسيئين، ويا له من إله محسن إلينا غاية الإحسان. يا قيس المحبة مت في سبيل ليلى تحيا. أخي، إن كان قلبك قد قسى وصار كالحديد فقربه إلى نار الأشواق، ودعني بهذا الكتاب أنفخ في شعلة المحبة عندك لعلها تضطرب، وإلا فما ينفع الضرب في حديد بارد. يا غافلا عن الجنة وقد فتحت أبوابها اليوم، تعرض لنفحات الخير، لعل زمان الدخول حل وأنت في الغافلين. العشق نبض القلب، لا تفتر حركته، وسكون النبض علامة الموت، فأنت إما عاشق وإما ميت. إذا أنت لم تعشق ولم تدر ما الهوى، فكن حجرا من يابس الصخر جلمدا. الناس رجلان، رجل ينام في الضوء،
ورجل يستيقظ الظلام. فأي الرجلين أنت؟ أخي، ما كل رقبة تحسن فيها القلائد، ولا كل نفس تستحق الفوائد. فلا تهدي المسكوم ريحانا، ولا تنل السفيه برهانا. أعيذك بالله أن تكون من هؤلاء. كل يعمل على شاكلته، وكل إناء بالذي فيه ينضح. جميل قتله حب بثينة، وكثير قتله حب عزة، وعروة قتله حب عفراء، وقيس قتلته ليلى. وأنت من قتلك؟ ولا أدرك الحاجات مثل مثابر، ولا عاق منها الفوز مثل تواني. إخوتاه، الدنيا بحر، والجنة ساحل، والمركب التقوى، وكلنا على سفر. أخي، ليس هذا الكتاب وصفا تفصيليا للجنة، بل هو صفحة من صفحات التشويق، وقلم من أقلام الترغيب، يستهدف في النهاية قلبك، ينفخ فيه نفخة عشق لدار الخلود، يدفع إلى الذكر الدائم لها مع الاستعداد والبذل في سبيلها. وعندها تكون أول مبادر لأي صيحة خير تطرق أذنك، وتسهل عليك التكاليف بل تطيب، فتؤديها سجية وعفوية، لا معاناة وتكلفا. لسان حالك: وما زرتكم عمدا، ولكن ذا الهوى إلى حيث يهوى القلب تهوي به الرجل. حبيبي في الله، لا يحلق الصخر بغير جناح، فخذ كتابي هذا جناحا تطير به إلى الجنة، فإذا دخلتها فلا تنسني عندها بشفاعة. عاشق الجنة اليوم، لا تمد أملك إلى غير اليوم. عصفور واحد خير من 1000 على الشجرة. التفكير في الأمس انشغال بوقت ماض، وهو في حقيقته تضييع وقت ثان. أما الغد فلا تدري تكون من أهله أو لا تكون، فيومك يومك، يومك يومك. وأخيرا، هذا الكتاب مشروع إصلاح شامل، على الجنة يرتكز، وبذكرها يرتوي، وإلى نعيمها يرنو، فبه تنتفع الأمة بأسرها لا الفرد بمفرده، وهو مجرد تذكرة لكم بما علمتم. كما قال الفضل الرقاشي: إن والله ما نعلمكم ما تجهلون، ولكن نذكركم ما تعلمون. لماذا الجنة؟ أولا، منازلنا الأولى. قال النبي صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. طبيعة الدنيا التي أراد لنا النبي صلى الله عليه وسلم أن نحياها حياة الغربة، فقد سكننا الجنة إلى أن أخرج منها أبونا آدم عليه السلام إلى هذه الدار، والطريد من أمثالنا يسعى إلى الرجوع ويطلب العودة استجابة لدعوة العقلاء والحكماء من أمثال ابن القيم حين نادى: فحي على جنات عدن فإنها منازلك الأولى وفيها المخيم، ولكننا سبي العدو فهل ترى نعود إلى أوطاننا ونسلم. ألف، تشتاق الروح إلى وطنها في الدنيا حين تقاسي الغربة حينا بحثا عن الرزق أو طلبا لعلم، وكثيرا ما تكون بلاد الغربة أجمل من الوطن وأطيب منه وأكثر رفاهية وترفا، ومع ذلك تحن النفس إلى الوطن الأول على فقره وبساطته، فكيف بحنينها إلى الوطن الذي في فراقها له عذابها وآلامها وحسرتها التي لا تنقضي. نقل فؤادك حيث شئت من الهوى، ما الحب إلا للحبيب الأول، كم منزل في الأرض يألفه الفتى وحنينه أبدا لأول منزل. وكيف إذا كان هذا الوطن أروع وأجمل وأعلى وأغلى
الشبر فيه يعدل الدنيا بأسرها بل أحلى. موضع صوت في الجنة خير من الدنيا وما فيها. أتدرون لما خص النبي صلى الله عليه وسلم الصوت بالذكر؟ لأن من شأن الفارس إذا أراد النزول في منزل أن يلقي صوته قبل نزوله إعلاما بقدومه. فإذا كان مجرد موضع الصوت من الجنة خيرا من الدنيا وما فيها وأنت لم تنزل بعد من راحلتك إلى الجنة، فكيف إذا نزلت فيها وأقمت؟ لذا يسعى أي غريب سعيا حثيثا في العمل الشاق، ويصل الليل بالنهار، ويعانق التعب، ويخاصم الراحة ليرجع إلى أهله وأرضه في أسرع فرصة. لسان حاله: أسمى أمنية لي أن أعود وبأي ثمن. ومسافر الآخرة أولى بذلك، لا يطيق اللبث في الدنيا والبعد عن الجنة. قال إبراهيم بن أدهم: نحن نسل من نسل الجنة، سبانا إبليس منها بالمعصية، وحقيق على المسبي ألا يهنأ بعيشه حتى يرجع إلى وطنه. سقى الله أرض العاشقين بغيثه، ورد إلى الأوطان كل غريب، وأعطى ذوي الهيئات فوق مناهم، ومتع محبوبا بقرب حبيبه. ولولا أن القلب على أمل باجتماع ثان ولقاء قريب لتفطر من لوعة الفراق وألم الهجر. أعلل النفس بالآمال أرقبها، ما أضيق العيش لولا فسحة الأمل. وقد عبر عن كمال انتباه هذا المسافر المشتاق ويقظته وقوة عزمه الإمام ابن القيم حين وصف مسافرا أخرويا بقوله: لا يضع عصا السير عن عاتقه حتى يصل إلى مطلبه. ولعل هذا ما دفع بعض الصالحين إلى إمساك العصا، ليظلوا دوما متذكرين حالة السفر. قيل للشافعي: ما لك تدمن إمساك العصا ولست بضعيف؟ قال: لأذكر أني مسافر. حملت العصا لا الضعف أوجب حملها، ولا أني تحنيت على كبر، ولكنني ألزمت نفسي حملها لأعلمها أن المقيم على سفر. لكن عدوك مستميت في أن يحول بينك وبين هذه النهضة القادمة ووثبتك نحو الجنة. يريد أن يحول بينك وبين حياتك الحقيقية، يريد أن يقتلك، بل يريد أن يوقع بك ما هو أشد من القتل، وهو ضياع الجنة وتمني الموت بين جنبات النار. وهيهات أخي، الجنة أمامك والشيطان خلفك، فإذا تقدمت ربحت، وإذا تأخرت أدركك العدو فأهلكك. باء قصار الأمل. وهل رأيت مسافرا قط يبالغ في تزويق بيته وعمارة مسكنه وهو راجع إلى وطنه غدا أو بعد غد؟ ألا يتهمه الناس في عقله وينعتونه بالسفه؟ أليس من الأجدى أن يدخر ما جمع من مال ليرجع ويتمتع به في وطنه؟ فمن استشعر أنه مسافر إلى الجنة وأن إقامته في الدنيا مؤقتة زهد ولا بد فيما بين يديه، وجعل عينيه على ما في الوطن الأول وهو عن قريب إليه سائر، ولدار غربته مغادر، وادخر ما يستطيع في دنياه من قربات وطاعات ليستأنس يوم الجزاء في الجنات. ولهذا قال مالك بن مغول: من قصر أمله هان عليه عيشه. قال سفيان مفسرا يعني في المطاعم والملابس: فلم ييأس إذا مرت به شدة أو أزمة، ولم يجزع لفقد مال أو متاع. وما حياتك الدنيوية إلا الرحلة الأولى من إجمالي 4 رحلات إجبارية، ومدتها على أحسن الفروض ما بين 60 و70 عاما، هي متوسط أعمار بني آدم إن لم يكن أقل. أما الرحلة الثانية فهي من الدنيا إلى القبر، ويستغرق مكوثك في هذه الحفرة آلاف الأعوام أقل أو أكثر، علم ذلك عند ربه. الرحلة الثالثة من القبر إلى ساحة الحشر،
ويستغرق العرض في ساحة الحشر يوم القيامة 50,000 سنة. والرحلة الأخيرة من ساحة الحشر إلى الدار الأبدية في الجنة أو النار. فرحلتك الدنيوية هي كما ترى أولى هذه الرحلات وأقصرها على الإطلاق، لكنها الرحلة المحورية التي تحدد الشقاوة أو السعادة التي تنتظرك في باقي الرحلات. لا فناء إذن لأي بشر على وجه الأرض، إنما هو الانتقال والسفر فحسب. وهو ما عبر عنه بلال بن سعد بما كان يقول في مواعظه: يا أهل الخلود ويا أهل البقاء، إنكم لم تخلقوا للفناء، وإنما خلقتم للخلود والأبد، ولكنكم تنتقلون من دار إلى دار. الموت إذن ليس نهاية المطاف، وإنما هو حلقة لها ما بعدها من حلقات. جيم، معرفة الوطن. المسافر لا يهتم بمعرفة الكثير من التفاصيل عن مكان الغربة سوى المكان الذي يعيش فيه. لا يتطلع إلى تفاصيل لا يحتاجها، يكفيه من المعرفة ما بلغه المقصد من رحلته، ولا يأبه بما زاد عن ذلك. أما وطنه الأصلي فهو على دراية تامة به، يعرف طرقه وسككه وحدائقه ومتنزهاته وأسواقه ونواديه. وكذلك المؤمن في الدنيا يعرف الجنة أكثر، ويعلم نعيمها ووصف أركانها قبل أن يدخلها، لأنها وطنه الأبدي ومستقره الأخير. لذا كان التفكير فيها ومعرفتها من البديهيات، حتى إذا ما وصلها العبد لم يحتج إلى أن يستدل أحد على بيته من وسط ما لا يحصى فيها من البيوت، وكأنه سكنها منذ خلق. فيكون المؤمن أهدى إلى درجته في الجنة وزوجته وخدمه منه إلى منزله وأهله في الدنيا، وهو قول ربنا: ويدخلهم الجنة عرفها لهم. ومصداق قول نبينا صلى الله عليه وسلم: فوالذي نفس محمد بيده لا أحدهم أهدى بمنزله في الجنة منه بمنزله كان له في الدنيا. فهذا دليل على أن الله ألقى في روع المؤمنين أين بيوتهم ونعيمهم هناك، فساروا إلى هناك بغير دليل، أو أنهم من كثرة ما عرفوا عن الجنة في دنياهم لم يحتاجوا في الآخرة إلى تعريف. أخي المسافر، ماذا عرفت عن وطنك الأول ومستقرك الأخير ومحل إقامتك الأبدية؟ هل ما عرفته عنه هو مثل ما عرفت عن دنياك، أو نصف ما عرفته عنها، أو حتى العشر؟ في الآية قول آخر أنه من العرف، وهو الرائحة الطيبة، ومنه طعام معرف أي مطيب، وهو قول الزجاج، وهي الرائحة النفاذة للجنة التي قال عنها النبي صلى الله عليه وسلم: وإن ريحها ليوجد من مسيرة 500 عام، وفي رواية 70 عاما، وفي رواية 100 عام. وهذا من كرم الله وتفضله على عباده المؤمنين أن جعلهم ينتفعون بريح الجنة قبل أن يدخلوها. ولعله أيضا من التشويق اللذيذ حين يجد العبد هذه الريح التي لا توصف فيسرع ويسابق ليرى منبع العطر الفواح الجنة. ريح الجنة تسري كلما ازداد قرب العبد منها، والشهادة خير مركب يدني العبد من الجنة. ولذا وجد ريحها أنس بن النضر رضي الله عنه قبيل استشهاده يوم أحد، فقال: واها لريح الجنة، والله إني لأجد ريحها دون أحد. تفسير هذا أنه لما حانت ساعة القتال ولحظة زفافه على الحور فتح الله له بابا إلى الجنة ليشم ريحها النفاذة العطرة، حتى أثارت شجونه وهوت برجله نحوها، فانطلق يطلبها بأي ثمن ولو كان الثمن موتا. وأعظم ما يكون الشوق يوما إذا دنت الخيام من الخيام. ومعلوم أن الموت أقرب ما يكون في ساحة القتال، وقد كان،
ما عرفته أخته إلا ببنانه بعدما نهشته الجراحات 87 أثرا ما بين ضربة بسيف وطعنة برمح ورمية بسهم. وممن وجد ريح الجنة كذلك سعد بن الربيع رضي الله عنه، وجدها وهو يجود بنفسه في نفس الغزوة، وبينما هو في الرمق الأخير وبه من الضربات ما يربو على 70، قال لبعض أصحابه: قل له يا رسول الله إني أجد ريح الجنة، وقل لقوم من الأنصار لا عذر لكم عند الله إن خلص إلى رسول الله وفيكم شفر يطرف. ثم فاضت روحه بين عشق وعشق. ماتت ليلى، ولما عرف قيس بموتها ركض كالمجنون مسرعا ناحية القبور، ثم أخذ يشم القبور قبرا قبرا يبحث عن حبيبته حتى اهتدى إلى قبرها، ووقف عنده يلثمه ويبكي. فقيل له: كيف عرفته وما دلك عليه أحد؟ فأجاب منشدا: أرادوا ليخفوا قبرها عن محبها، وطيب تراب القبر دل على القبر. ثم أردف قائلا: عرفت القبور بعرف الرياح، ودل على نفسه الموضع، كثكلى تلمس قبر ابنها إلى القبر من نفسها تدفع، هداها خيال ابنها فاهتدت، وليل الخيال الذي أتبع. فكيف بريح الجنة وإن ريحها ليوجد من مسيرة عشرات الأعوام؟ فكيف لم يشم قلبك ريحها فيركض إليها متوثبا حين شم هذا المجنون ريح ميتة اسمها ليلى بعدما بليت؟ ويحك، لا يشم ريح الجنة إلا عاشق. فهل عشقت؟ إنه بث الشوق في القلوب الذي يدفع إلى التحرق بذلا وعملا في سبيل نيل شرف اللقاء. دال الغربة. ومن معاني السفر أن المسافر غريب في أمر دنياه وآخرته، لا يجد صاحبا ولا معينا، فهو عالم بين جهله، وصاحب سنة بين هاجريها، وداع إلى الله ورسوله بين دعاة إلى الأهواء والشيطان، وآمر بالمعروف بين آمرين بالمنكر، ناه عن المنكر بين دعاة إليه. لذا بشره صلى الله عليه وسلم ووصف حاله: طوبى للغرباء، أناس صالحون في أناس سوء كثير، من يعصيهم أكثر ممن يطيعهم. غربة تعني سيرا عكس التيار، فمشاعرك غير مشاعر الناس، وما يسعدك وما يحزنك غير ما يسعد غيرك ويحزنه. مقاييس ربحك وخسارتك أخروية، ومقاييس من حولك دنيوية. سئل أبو بكر ابن عبد الله ابن أبي مريم: ما تمام النعمة؟ قال: أن تضع رجلا على الصراط ورجلا في الجنة. الحياة صفقة. قال تعالى: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. ما أجمل هذه الصورة البديعة والتمثيل الرائع، صورة العقد الذي عقده رب العزة جل جلاله بنفسه، وجعل ثمنه ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، وسجل كلماته بحروف من نور،
في الكتب السماوية الثلاثة، وما أشرفه من صك وتوفيق، وهو وعد ألزم الله به نفسه وجعله حقا عليه، مبالغة في الفضل منه والكرم، وإناسا لعباده ولطفا بهم، ولا أحد أوفى من صاحب هذا الوعد. والوعد الغائب من الرب الغائب أقوى من بضاعة كل عبيده الحاضرة. لكن ماذا تساوي نفوسنا المعيبة وإن طهرت حتى يشتريها الله منا بكل هذا الثمن؟ قال الحسن البصري وقتاده: بايعهم والله فأغلى ثمنهم. وهو ما دفع محمد بن الحنفية أن يحثك على تزكية نفسك وتطيبها بالعمل الصالح والطاعات والقربات، مبررا ذلك بقوله: إن الله عز وجل جعل الجنة ثمنا لأنفسكم فلا تبيعوها بغيرها. أثامن بالنفس النفيسة ربها، وليس لها في الخلق كلهم ثمن، بها تملك الأخرى، فإن أنا بعتها بشيء من الدنيا فذاك هو الغبن. لئن ذهبت نفسي بدنيا أصيبها لقد ذهبت نفسي وقد ذهب الثمن. أنت إذن يا أخي غال جدا عند الله، يحبك ويريد أن يكرمك غاية الإكرام، لذا اشتراك بجنة عرضها السماوات والأرض، جنة لا تقدر بمال، فأنت والله أغلى عنده من الدنيا بأسرها. وقد مر بك موضع صوت أحدكم في الجنة خير من الدنيا وما فيها، فكيف بعت هذه النفس الثمينة بشهوة تنقضي في لحظة، وبلذة لا تبقى سوى ساعة، وهبها بقيت أياما أو أعواما، فماذا تساوي بجوار لذة الخلد؟ وبعتها لمن؟ لأعدى أعدائك، شيطانك. هذا ما دفع ابن القيم أن يتعجب منك في إحدى فوائده قائلا: إنما أبعدنا إبليس إذ لم يسجد لك وأنت في صلب أبيك، فوا عجبا كيف صالحته وتركتنا. أخي، اعرف هذه الحقيقة الساطعة: أنت لا تملك نفسك، ولا يحق لك التصرف فيها دون إذن المالك، يصرفها حيث يشاء، يقول لك هذا حلال فتقبل وهذا حرام فتعرض، افعل كذا ولا تفعل كذا، تكلم بهذا ولا تنطق بهذا، امشي إلى هنا ولا تقترب من هناك. بل لو قدمك للذبح عن طريق جهاد أو كلمة حق في مواجهة طاغية فعلى أي شيء تعترض؟ وإنما هو يتصرف فيما اشتراه منك وبعته له، وأعطاك في المقابل الجنة. أفترجع في بيعتك؟ أم أنك لم تبع وزهدت في الجنة من الأساس؟ وإذا بعت، أيحسن لمن باع شيئا أن يغضب على المشتري إذا تصرف فيه، أو يتغير قلبه تجاهه إذا أنفقه؟ وماذا لنا فينا حتى نتكلم؟ إنها البيعة المعلقة في عنق كل مسلم عرف أم لم يعرف، ولا بد من الوفاء. وهو قول شامر بن عطية: ما من مسلم إلا ولله عز وجل في عنقه بيعة وفى بها أو مات عليها. ثم تلا هذه الآية: إن الله اشترى. إن الله تعالى وحده هو المستحق أن يطاع ويحب ويعبد لذاته، حتى لو لم يثب عباده شيئا، لا أن يمنحهم الجنة، لأنه هو الذي خلق وهدى ورزق. كما أنشد بعضهم: هب البعث لم تأتنا رسله، وجاحمة النار لم تضرمي، أليس من الواجب المستحق حياء العباد من المنعم؟ لكنه تعالى كافأ عباده وشوقهم وأرسل الآيات تلو الآيات تهيب بالسامعين التشمير للجنة والرحيل إليها. وبعد كل هذا تعرضون؟ سلم واستلم. إخوتاه، البائع لا يستحق الثمن إذا امتنع عن تسليم ما باعه، فكذلك لا يستحق عبد الجنة إلا بعد تسليم النفس والمال إلى المشتري. فمن قعد أو فرط فغير مستحق للجنة. فهل سلمت ما عليك لتستلم ما اشتهيت؟ هل من باع نفسه على استعداد أن يقدمها للذبح إرضاء لربه؟
وهل من باع نفسه وعلى استعداد أن يقدمها للذبح إرضاء لربه لا يقوى على ما هو أهون من الذبح بكثير من غض بصر أو الاستيقاظ لصلاة فجر أو الصبر عن لقمة حرام تعرض عليه رشوة أو شبهة؟ وإذا لم يقوى على هذا الأسهل فهل مثله باع فعلا؟ أما أنه يطمع في نيل أغلى سلعة بأبخس ثمن؟ وصدق القائل: إذا اعتاد الفتى خوض المنايا فأهون ما يمر به الوحول. ومثل هذه المواجهة المتكررة للنفس الأمارة بالسوء تورث العبد ولا بد واحدا من أجمل الأخلاق، وهو خلق الحياء الذي يعصم من كثير من الرذائل ويدفع لإحراز أسمى الفضائل. لكن ماذا بعد إبرام البيعة؟ الجواب قول ربنا: فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. أخي، كلما لمست من نفسك فتورا أو انشغالا بالعاجلة أو إيثارا للفانية سائل نفسك: هل بعت؟ هل اشتريت الجنة حقا وبعت نفسي ومالي في سبيلها؟ وما الدليل على ذلك؟ وأي عقل في التأخر عن صفقة كهذه أو الانشغال عنها بغيرها؟ من يهب نفسه اليوم لربه وقد اشتراه؟ ومن باع فليبادر ولا يجزع مما يحاذر. يقول سيد في الظلال: إنه نص رهيب، إنه يكشف عن حقيقة العلاقة التي تربط المؤمنين بالله، وعن حقيقة البيعة التي أعطوها بإسلامهم طوال الحياة. فمن بايع هذه البيعة ووفى بها فهو المؤمن الحق الذي ينطبق عليه وصف المؤمن وتتمثل فيه حقيقة الإيمان، وإلا فهي دعوى تحتاج إلى التصديق والتحقيق. حقيقة هذه البيعة أو هذه المبايعة كما سماه الله كرما منه وفضلا وسماحة أن الله سبحانه قد استخلص لنفسه أنفس المؤمنين وأموالهم، فلم يعد لهم منها شيء، لم يعد لهم أن يستبقوا منها بقية لا ينفقونها في سبيله، لم يعد لهم خيار في أن يبذلوا أو يمسكوا، كلا، إنها صفقة مشتراه لشاريها أن يتصرف بها كما شاء وفق ما يفرض ووفق ما يحدد، وليس للبائع فيها من شيء سوى أن يمضي في الطريق المرسوم، لا يتلفت ولا يتخير ولا يناقش ولا يجادل ولا يقول إلا الطاعة والعمل والاستسلام، والثمن هو الجنة. صحابة باعوا سلفا. ولكي تستشعر معنى هذه البيعة حقا اقرأ من نزلت فيهم آية البيعة. إن الله اشترى نزلت في بيعة العقبة الكبرى في العام 13 من البعثة، وهو العام الذي أتى فيه الأنصار يربو عددهم على 70 يبايعون رسول الله صلى الله عليه وسلم بيعة التضحية والفداء. فقام منه عبد الله بن رواحة قائلا لرسول الله صلى الله عليه وسلم: اشترط لربك ولنفسك ما شئت. قال صلى الله عليه وسلم: أشترط لربي أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا، وأشترط لنفسي أن تمنعوني مما تمنعون منه أنفسكم وأموالكم. قالوا: فإذا فعلنا ذلك فما لنا؟ قال: الجنة. قال: ربح البيع، لا نقيل ولا نستقيل. في تفصيل أكثر لما حدث قام أسعد بن زرارة وهو أصغر 70 سنا فقال: رويدا يا أهل يثرب، إنا لن نضرب إليه أكباد المطي إلا ونحن نعلم أنه رسول الله. إن إخراجه اليوم مفارقة العرب كافة وقتل خياركم وأن تعضكم السيوف، فإما أنتم قوم تصبرون على عض السيوف إذا مستكم وعلى قتل خياركم وعلى مفارقة العرب كافة فخذوه وأجركم على الله، وإما
أنكم تخافون من أنفسكم خيفة فذروه فهو أعذر لكم عند الله. فقالوا جميعا: أمط يدك يا أسعد، فوالله لا نذر هذه البيعة ولا نستقيلها. قاموا إليه يبايعونه رجلا رجلا، يأخذ عليهم شرطه ويخطيهم على ذلك الجنة. وعجبا، قوم أيقنوا بالجنة ولما يمضي على إسلامهم سوى برهة قصيرة من الزمن، فمنهم من أسلم منذ يوم واحد، ومنهم من أسلم من يومين، ومنهم من أسلم من شهر أو شهرين، وأقدمهم إسلاما من أسلم منذ سنتين. وبرغم ذلك ومع أن الجنة غيب لم يروه، فهم يبذلون في سبيلها أغلى ما يملكون، النفس والمال، ويتعرضون لأخطر ما يكون. ونحن نسمع عن الجنة مثل وعينا طوال عمرنا وما دفعنا نفس الثمن. فهل أيقنت نفوسنا هذا اليقين؟ وهل نحن على استعداد لبذل نفس البذل؟ وآخر باع نفسه للعدو. هل توقظك العبر فلا تستيقظ، وتعظك الآيات فلا تتعظ؟ لم يكفك ما نزل بأمتك الثكل عن جهالتك، ولا ردتك هزائمها المتوالية عن ضلالتك. تصغي إلى الهدى كأنك أصم، وتتمادى في العناد بأنف أشم. قد غطى الهوى سمعك وعينك، وحال بينك وبين ربك، وملك الشيطان مفاتيح قلبك، ثم ضيعها حين رمى بها في متاهات الضلالة. كم طرقت بابك المواعظ لتنتشلك من غفلتك، فناداك الشيطان إياك والفلاح، فسمعت له وأطعت. استسهلت القول واستصعبت العمل، أملت النجاة بغير تعب، وطلبت الجنة دون دفع الثمن. إن افتقرت حزنت، وإن اغتنيت فتنت، إن سألت ربك أكثرت، وإن سألك ربك قترت. تنشط للطاعة يوما أو بعض يوم، ثم سرعان ما تزهد، وتبغي الازدياد من الجديد قبل أن تؤدي شكر القديم. حاشاك أن تكون كذلك، حاشاك. ثم إياك إياك من موافقة هواك. اجتمع عبد الله بن عمر وعروة بن الزبير ومصعب بن الزبير وعبد الملك بن مروان بفناء الكعبة. قال لهم مصعب: تمنوا. قالوا: ابدأ أنت. قال: ولاية العراق، وتزوج سكينة ابنة الحسين، وعائشة بنت طلحة ابن عبيد الله. فنال ذلك، وأصدق كل واحدة 500 درهم، وجهزها بمثلها. وتمنى عروة بن الزبير الفقه وأن يحمل عنه الحديث، فنال ذلك. وتمنى عبد الملك الخلافة، فنالها. وتمنى عبد الله بن عمر الجنة.